عسلامة ومرحبا بكم مشاهدي قناة صوت الساحل. اليوم كالعادة مع آخر الأحداث في الساحل، حاضرين لتغطية الملتقى الدولي الخامس لعلوم الاقتصاد والتكنولوجيا. مشاهدينا تابعونا في التغطية. Donc, trop positif sur le vrai segmentation du poumon et vraie détection de nodules. Le trop négatif sur le vrai segmentation du poumon et faux détection du nodule. Le faux positif c'est le faux segmentation du poumon et vraie détection du nodule. بدينا البارح في نهار 20 حتى 23 مارس في سوسة أيام علمية فيما يخص الاقتصاد والمالية والتسيير إلى جانب البرامج التكنولوجية متمثلة في المؤتمر ولا الملتقى الدولي الخامس للاقتصاد والتسيير والتجارة العالمية إلى جانب الملتقى الدولي الخامس للتكنولوجيا. يعني هما زوز ملتقيات عملناهم في نفس الوقت حتى يتم يعني تبادل وتلاقح يعني بين أنواع الاختصاصات المختلفة. وبدينا المؤتمرات هذه والملتقيات هذه ملول ونحكيو على المؤسسات الكبرى ولا الصغرى والمتوسطة اللي PME لي بتيت موين انتربريز اللي هي مهمة برشا يعني في البلاد نتاعنا في تونس وفي المغرب العربي عموما. وحكينا زاد على المؤسسات العائلية لي PME فاميليال، هذا خاطر حقيقة يقوم عليهم الاقتصاد نتاع المغرب العربي عموما. بطبيعة الحال ما نجموش نغزو لي PME والمؤسسات هذه من جانب اقتصادي ومالي فقط، وإنما زاد من جانب تكنولوجي. وهذا علاش حبينا يعني نقربوا احنا الملتقيات لبعضها، وهذا يخلي الإنسان عنده اوفرتور، يكون متفتح أكثر، يكون يعرف يعني روحه وش يعمل. ما يكفيش راهو القوة الهندسية، ينجم يكون مهندس باهي يصنع حاجات باهين وما ينجمش يسوقها وما ينجمش يبيعها. هذا هو الهدف. السلام عليكم، هاجر من المغرب. أنا جيت نشارك في لا 5e conférence internationale en économie, gestion et commerce international. هي كانت فرصة زوينة بزاف لينا حنايا من المغرب، لحقاش هذه أول مرة كندير كومونيكاسيون à l'étranger، وكانت فرصة زوينة لأنه كاين بزاف لي ناسيوناليتي، كاينين ناس من الجزائر، تونس، المغرب، الإمارات وعدة دول أخرى. يعني هي كانت فرصة زوينة، تلقينا مع دي انترفونون من لو موند انتيي. كانوا الناس من أستراليا، من المغرب، من فرنسا، من تونس، من الجزائر. يعني احنا استفدنا بزاف في هذا ليفينمون، وخلانا ناخذوا بزاف لي ريمارك اللي غادي تنفعنا من بعد في لو تيم ديالنا. انا بيرسونيلمون لو تيم ديالي كان هو لامباكت ديال لاتموسفير سور لاتاشمون او ليو دو كونسوماسيون، دونك في لو كا ديال المغرب بيان سور. وكنبغي نشكر لو كوميتي دورغانيزاسيون pour la pertinence de l'organisation, surtout monsieur Ahmed. Donc vraiment c'était très intéressant. وشكرا. Elle est extraordinaire parce que j'ai commencé à participer à ces conférences organisées par monsieur Ahmed Arif depuis le début, et ça s'améliore d'une année à l'autre au nombre de participants, et surtout ce que je venais de lui dire tout à l'heure, la qualité des présentations est s'est améliorée considérablement. Donc c'est une conférence qui va attirer de plus en plus de monde et qui va s'inscrire dans la continuité et dans le développement. Les participants sont d'un excellent niveau, aussi bien tunisiens que nos confrères algériens et marocains. Je pense que la Tunisie est un pays qui a mis beaucoup, depuis les années 60, depuis les années 50, a mis beaucoup l'accent sur l'éducation. Donc il y a un niveau d'éducation assez élevé, dès l'école primaire, secondaire et a fortiori. Donc quand on arrive au niveau tertiaire, donc on trouve des chercheurs de très haut calibre. في المشاركة تاعي باش نمثل لي يعني في الجانب هذه المشاركة تقديم عرض بحث قمت به في إطار تطوير التأمينات، قطاع التأمينات في الجزائر.
ومدى مقارنة مع قطاع التأمينات في تونس. هو أنه ما نقولش شراكة، نقول هو تكامل، توأمة بين البلدين، يعني الجزائر وتونس، يعني في جميع الميادين، في ميدان البحث العلمي، ميدان السياحة، ميدان الاقتصاد. في ميدان جانب الميدان البحث العلمي أنا نقول لي أنه عندنا نفس الهياكل التنظيمية من جد المؤسسات التعليمية، من جد الجامعات، من جد مراكز البحث اللي تسمح باش نخلقوا هذه التوأمة باش نوضوا بالاقتصاد البلدي.